اللايفات كلهم، يعني عندك جوج بورطابلات. اسمع يا حلومه الشموره يا صاحب البيت المغبره، سير تعالج سير. اجي انت كيفاش كتدخل اللايفات كلهم؟ يعني عندك جوج بورطابلات، وعلاش زعما تابع غير ليندا السلاوي؟ قلت لك لن اتزوجك نهائيا ابدا ابدا. كنهضرش انا مع الزماحين ولا نتزوج بالزماحين، لا لا لا، انا نتزوج وعندي سيد الرجال. انت صافي شوف لك مع رئيس بركاسه هي اللي تقبل بك، هذاك هو مستواك. وبقى تابعني من ال live ال live. ويلي قال لك قال لك واصل ادي الدنيا واستاذ ادي الدنيا، وهو مسكين تابع ليندا يقلب عليها في اللايفات. ايوا خدمتي بكري، ترافعتي بكري، نبتي على الناس بكري، ولكن صافي قول لهم راك موقف على العمل باش كلشي يعذرك. وبقى تبعني والله تندير لك الماراطون، نسخفك نخليك في الليل تحكاو عاد نصدق في عقلك وعاد نشف عليك من الفوق. مع ليندا السلاوي واش حتى قدرتي تغمض عينيك يا حلومه الشموره يا صاحب البيت المغبره. يلا تنزيد نعرف شنو قلتي ونطلع نشف على حسك وتواصلك ونموت موت موت. اسمع يا حلومه الشموره يا صاحب البيت المغبره، سير تعالج سير بدل ما والله الا يا حلومه الشموره صاحب البدلة المغبره حالتك صعبة، باينة فيك كنتي كسول ما قاري ما ورش. انت بداك النوع ديال 10 في الطويلة تركتي وكرر كيطلبوا الاستعطاف، باين عليك منهم. لان باش تكون ما مخدمش المنطق بحال هكا، بدل ما تخدم المنطق كتكذب على الناس تحط عليهم الباطل باش تبين راسك راك واعر. لان باش تدخل جوج لايفات راه ساهله، كاين جوج بورطابلات، بعض المرات ملي كيكونوا 3 اللايفات راه ساهله، كل portable غتدخل منه مثلا جوج لايفات واحد، ولا portable اخر غتدخل منه live واحد اخر، ساهله منظمة كاع. انا الاخبار كاع كتسجل الاهداف على راسك. OK انا عندي المنظمة، يلا ومن بعد صافي لودنك عضها، انا كنضحك عليك انا بالضحك فهمتي، وريني اش في جهدك وفقستك عذبتك في حياتك باش نخليك الشمور بصح، ولكن ما تلامش مع جراو عليك من الخدمة موقف فهمتي. على وليت انا عاس في السطوحه وقابل لك ليندا اش كدير، يجري مورايا من live ل live بوبي كليب ديالي. والله الا يا حلومه الشموره صاحب البدلة المغبره حالتك صعبة، باينة فيك كنتي كسول ما قاري ما ورش. انت بداك النوع ديال 10 في الطويلة تركتي العصابة. يعني انت يا حلومه الشموره يا صاحب البدلة المغبره ملي درتي داك ال live طلعتي مداخله عند السنكافوته وقلتي ليه انا في النهار قلت للمزيات ارحل سير بحالك دخل لدارك، ما قلتيش ليه على قبل المدينة، قلت ليه حقاش انا خايف عليه من هاد العصابة. يعني كنتي معنا جاسوس داخل معنا بقلة نيه بالغدر، ايوا اللي كيدخل بالغدر هو كيجيبها في راسو. فضيحتك وليتي مسكه في الفوام، وليتي تشربوا بك البرارد ديال اتاي حديد الصواني، وليتي يا صاحب جمعية وطن قال لك الشطابه، نصبتي على الناس وخديتي ميمي وما كاين لا جمعية لا والو. حتى معامن عاد والله العظيم انا ما فهمتش واحد يدافع على المديني ومسمي راسو قال لك حتى هو واصل ومكلخ ما كيعرفش يحلل، عطاه غير الكذوب. بحال دابا انا قال لك منظمة، علاش؟ لانني كندخل لايفات وعباد الله كلهم مجميع بورطابلات، الواتساب ما كتبقاش محادثة. واش انت مكلخ لهاد الدرجة باغي ترفع على السيد؟ انت داخل دير غير فتنة وتضرب في الاستاذ زهراش، هذا هو الهدف ديالك اللي كان. يعني انت يا حلومه الشموره يا صاحب البدلة المغبره ملي درتي داك ال live طلعتي مداخله عند السنكافوته وقلتي ليه انا في النهار ناس راقي. الصراحة يا حلومه الشموره يا صاحب البدلة المغبره، الله مثل اللي بين الايام باش تكون معزز مكرم وسط ناس راقيين مستواهم عالي بحال المديميين والمديميات وقنواتهم الراقية، واخر ايامك تولي مع السنكافوته وتمشي مع مسخوط باه البغل وتولي تدخل لايفات المديميين سيادك ولا لياتك وتجلس في السطح بركة عليك. راه هذه بحد ذاتها والله العظيم اكبر انتصار لينا واكبر عقاب رباني ليك. راه في اخبارك راه هادشي اللي فاقسك انت ودارك ومخليك غتموت بالفقصه. الصراحة تهنينا منك الله من نهار مشيتي من الملف المديني وحق الله العلي العظيم، وحنا عندنا الهدنة عندنا الراحة، المحاميين فاهمين فيما بيناتهم، كنتي داير لينا واحد الحالة ما هي حاله، وفي الاخر طلعتي كتقول كنتي خايفة على المزيات ماشي على المديني، يعني جاسوس. ربي فتحك ورجعك قريد بحال ما انت قريد، زاد مسخك يا قريد جامع الفني. الصراحة يا حلومه الشموره يا صاحب البدلة المغبره، ملي كتطلع عند السنكافوته دير مداخله كتلبسها ولا ما كتلبسهاش؟ ايوا لبسها باش تحس براسك راك كترافع فهمتي، باش ما تبقاش مفقوس ومصدوم على الاقل. منك هذيك الكيه وهذيك الجمرة اللي في قلبك، وبركة ما تكون معنا في السطوح. ياك انت مع المطرودين كتشكر نبغى نمسخط باه، كتجلس انت ونبغى نمسخط باه في السطح والسنكافوته والبسيكوباطه. اجي نقول لك حلوم الشموره، فين هي رئيس بركاسه؟ يا المسخوط ما خليتيها زوينة تقدر ترافع عليها، السيدة غرقات. لا باقا نوبتك جاية ونوبت اللي معاك. فهمتي؟ تفهمنا؟ يلا لين دست لو تفت عليك وبلاتي نعرف الجديد ثاني وغنزل عليك الراس. هادشي اللي حدي عرفتو دابا. يا والله غير بيا ولا بك يحلوا من الشمور يا صاحب البدلة المغبره اللي سميتك صاحب البدلة المغبره وتستاهلها وضراتك في قلبك. OK، تفهمنا؟ يلا تلاح دابا تنزيد نعرف يا المرعود اخريا. اويلي حلو من الشموره صاحب البدلة المغبره كتلبس عرفتو دابا. يا والله غير بيا. ويلي على حالة انت فيها، مبهدل مبهدل مشوه. راه الصراحة برافو ليا باش نخلي بنادم يولي يجيب ليا فمو ويقول، يولي غير يكذب باش يبين راه ليندا السلاوي ما تسواش ولا ليندا السلاوي دايرة. يا قلتي انا مع المخابرات المصرية وانا حكمه وانا وسير شكي بيا، اش كتسنى؟ زيدي معاهم الشي كيعافاك هاد المنظمه. انا راه عندي استوديو، ملي كنخرج كنهز معايا الاستوديو ديالي، عندي ال power bank الله يخلي لي، عندي ال AirPods ديالي، عندي جوج بورطابلاتي، شنو عندي تاني؟ عندي واحد ال iPad، بحال ال iPad ما كنهزوش معايا برا، عندي portable راجلي برا. يعني الحياة السعيدة انا كتكسر. هذا هو السر، ما شاء الله تبارك الله. والتابعه فرقوني عليكم، حيدوني من عينكم. ويلي لا دايرة في عباد الله. بسم الله عليا، قل اعوذ برب الفلق. ومازال تشوفوني غتولي عندي منظمات. والله تنحمقك يا حلومه الشموره يا ويلي على حالة انت فيها، مبهدل مبهدل مشوه. راه الصراحة برافو ويلي على حالة انت فيها. سمعتي يا حلو، سمعتي يا حلومه الشموره، يا العاطل على العمل، يا عفت الرجال، يا المشوه، يا اللي داير فيك الضحك. غير ملي قلتي الواتساب، ملي كيبلوكيك شي واحد وما كتقدرش تشوف المحادثة اللي بينك وبينه، عرفتك حمار. حاجة الناس اللي كيسمعوني، ولكن انت بصحتك حمار بجوج الودنين كبار، فهمتي؟ وليتي كتقول بحال البغل غادي وتهرنط، دير الضحك في راسك. دابا لين دسلاوي حيراتك. والصراحة والله العظيم كتفرحوني. عرفتي باش نمرضكم بحال هكا تبقاو تقولوا كيفاش كتكون في هذا ال live وكيفاش في هذا ال live، وانتم برا راكم حاضرين معايا في جميع اللايفات. شفتيني عند خالتي لو كنتي عند خالد حلو الشموع، شفتيني عند الماروكاني لو كنتي عنده، يعني انت منظمه، انت منظمة ديال الاسواق والسبان وتخسر الهضرة ديالي فيك. سم الكارحات مفقوس مقصح، والله يزيدك ودير راسك فيا نحمقك. ناري مسطياكم. انا عايش الحياة السعيدة الصراحة العز والله. سمعتي يا حلومه الشموره، يا العاطل على العمل، حلومه الشموره، يا حلومه الشموره، حلومه الشموره، لانك انت مكلخ، فهمتي؟ ما تقدرش تركز شحال من حاجة في وقت واحد. mais لالا كلين السلاوي كتقدر تركز شحال من حاجة في وقت واحد. ونقدر بعض المرات ما كيكونش عندي الصوت مزيان كندخل كنبقى مقابله غير like. المهم نفكر في ال like احسن ما نحضرش نهائيا، تفهمنا؟ يلا OK، عندي منظمه، سير شكيني، يلا يلا طلع الله. هاي اجي فين شكيتك غدير بيا انت وديك 50 محامي اللي معاك؟ سير الحمق سير. اخر ايامك يا المطرود يا المنبود، وليتي ناعس معنا في اللايفات في السطح، كتفقش كتاكل ضفر يدك ورجليك وما كتلقى فين تبرد ديك الفقسه، كتمشي تبردها عند السنكافوته. بقى ناس الدل والعار. اش داك؟ كنتي معزز مكرم وسط منا، وليتي يا المسخوط جالس ناعس غير في السطح مقابل ليندا السلاوي والتعاليق ومالك على حالتك. ما رضاتك ليندا السلاوي لانك انت مكلخ. ملي قلتي الواتساب ملي كيبلوكيك شي واحد ما تقدرش تشوف المحادثة ديالو معاك، عرفتك حمار، حمار بجوج الودنين كبار. حاجة لانك انت يا والله يا والله يا الميكروب ديال بصح يا حلومه الشموره اللي سميتك صاحب البيت المغبره وتوفقت في السميه، لان كون عندك خدمة ما كنتيش غتبقى هز صباطك وكتجرمر ليندا السلاوي تقلب عليها ان live هي حاضره فيه وكيفاش حاضره فيه ليندا السلاوي منظمة ما منظمة ما والو. هنا بينتي انا شوف لانك انت راه كما خلاوها حمار مكلخ. ليندا السلاوي شاده جوج بورطابلات، واحد بي عند خالد وواحد بي عند الماروكاني. راجلي طلق ال live هذا الماتش في portable كنعطيهم ال résultat وبخير، وعاد زيد عليه كنت في resto فيه الموسيقى. الله يخليك سطر ليا على هادي باش تعرف الاجواء اللي كتكون عايشها ليندا السلاوي وعايشة الحياة والحياة السعيدة، وكنعلق وعاقله على اللايفات. وانت مسكين قال لك منظمة، زعما كيكتبوا في ليندا بزاف، وليندا السلاوي كتكتب غير اسلوبي واضح، ما كنعطي حسابي لحد. انا واش كتسحب لك انا ال psychopathe وعبدة ميسر اللي دوز فلان نعطي لفلان؟ لا لا لا، ودير راسك فيا، لن اتزوجك يا الشمور. يا والله يا الميكروب ديال بصح يا حلومه الشموره. يا والله يا الميكروب ديال بصح يا حلومه الشموره اللي سميتك صاحب البدلة المغبره وتوفقت في السميه، لان كون عندك خدمة ما كنتيش غتبقى هز صباطك وكتجرمر ليندا السلاوي تقلب عليها. ان live هي حاضره فيه، وكيفاش حاضره فيه ليندا السلاوي؟ منظمة ما منظمة ما والو. هنا بينتي انا شوف لانك انت كما خلاوها حمار مكلخ. ليندا السلاوي شاده جوج بورطابلات، واحد بي عند خالد وواحد بي عند le marocain، راجلي طلق اللي سمي ليهم حلوا الشمور العاطل على العمل، يعني plutôt موقفينك على العمل. عارف راسك اش درتي، صاحب البدلة المغبره اللي لا خدمة لا خدمه، بحال سيادك الرجال، بحال الاستاذ زهراش، الاستاذ السناوي، والاستاذ نوري، والاستاذ عصام، فهمتي؟ يعني سيادك خدامين وانت بقى بالعين عباد الله وتجارى مورانا في اللايفات. قال لهم انا اللي بغى يصدمني كيفاش ليندا السلاوي كانت في ال live نهار الجمعة ديال le marocain، ومن تما كانت في ال live ديال خالد، وفي نفس الوقت متبع الماتش وكتعطيهم ال résultat ديال الماتش. انا سطيتك الصراحه. دير راسك فيا نزيد نخليك تشير بالحجر. دير انا بعدا مرا ياك وجات معايا وما عندي ما يدار، الحياة السعيدة جالسة كيتك انت اللي دابا كتقول خدام وانا وانا وانا، وانت تابعنا كتجرى معنا في اللايفات. المطرود ياك مطرود، شكون تدخل دير عندنا؟ تجلس في السطح؟ ويلي على قرية جامع ليهم حلوا الشمور. ان شاء الله الله يدوم علينا فرحه ويخلينا دائما فرحانين ويخلي الكلاب دائما كتنبح اللي ما كيحسوا لا بفرحة ديال المونديال وما كيعقلوا على بلادنا. حلومه الشموره يا الميكروب ديال بصح، يا الشمور، يا اللي ما عندك ما يدار، يا اللي راس مالك غير النبيح وهذا والتهرنيط في قنوات الدل والعار. وسير ترجل السكيري قلب لك على خدمه. مفقوس، سمع اش قال لهم، منين غيبو خدم. غير وصلنا المقطع، انا ما كنكونش لايفاتكم ابو زبان، انا كنت عند تحفة وشاده قنواتنا. قال لهم نهار شنو؟ فوقاش انا كنت خارجه؟ فوقاش كان live ديال ال marocain ديال نهار الجمعه، ال week-end؟ قال لهم تخيلوا عباد الله، دخل عند باش تعرف راسك شمور. ملي كنقول لك بدله مغبره راه بدله مغبره. كون كنتي خدام كاع ما تحضي ليندا السلاوي، اما ليندا السلاوي راه مرا. بلاتي انا نقول لك شنو قلتي حلو. ان شاء الله الله يدوم علينا فرحه ويخلينا دائما فرحانين. الله. السنكافوته شوف ما تعطش، السنكافوته شوف ما تعطش بالشكايه ديالك. خلي صاحب البدلة المغبره يديرها زعما في القريب العاجل. عرفتي علاش؟ باش نوقفوا حتى القاضي باش يقول لك شنو هي التهمه، قول ليه تحرشت بيا، قسما بالله تا غيجري عليك، لان ما يمكنش نتقارنوا. يعني بعد انا وقفت حداك القاضي غيضحك عليك ويدخلك البيدانسي الضرب صحه، لان فعلا ما كتقبلش العقل ولا على السنكافوتو كي داير وقال لك كنتحرشوا بيه مسخوط صافي. ما يمكنش. السنكافوته شوف ما تعطش بالشكايه ديالك. خلي صاحب البدلة المغبره بالشكايه ديالك. تفكرت واحد الحاجة خصني نقولها. صاحب البدلة المغبره قلتي واحد الهضرة مهمة البارح في هذاك ال live، قلتي ليهم عرفتوني انا علاش نهار بان المزيت قلت لي سير بحالك جلس في دارك، قلتها لي خوفا عليه لان هادو عصابة. يعني انت كنتي غادي معنا بالغدر، ما كنتيش غادي معنا بالصفا. وهي هادي كون كنتي غادي معنا بالصفا ما غتكون قلتي لي سير بحالك بعد على قبل المديني، باش تقول لي بعد خوفا عليه من العصابة. يعني انت كنتي جاسوس وسط منا، راه اعترفتي البارح هذيك والله العظيم ناري درتي براسك البارح السكر، شلا اعترافات وشلا ربحات. لي بعدا يعني هذه ملي قلتيها وراهي مسجله في ال live، انا من بعد نشرح لك السنكافوته في ال privé. انا نهار قلت ليه بعد ما قلتش ليه ما بغيتوش لاني ندخل في موضوع المديني، قلتها ليه خوفا عليه. وليتي كتخاف على المزيت، يعني انت كنتي غادي معنا بالغدر، ايوا راك تفضحتي. تفكرت واحد الحاجة خصني نقولها. صاحب البدلة المغبره قلتي واحد الهضرة مهمة البارح في هذاك ال live، قلتي ليهم عرفتوني انا ياكي ورا اخيك العزيز ما كيضرب في المدينة. وعاد يا ام رحاب كنتي فاتحة راسك ملي دابا حنا كلنا ضد خالدة سعيدة، اللي هو خالد سعيد. اللي تا هو حساب تبع ال psychopathe والعصابه ديالها، ياكي؟ وكتبقاي تهضري معاه: اهلا اخي العزيز، وتضحكي معاه. واخاك العزيز انت حاطه في سميتك مديميه، ياكي؟ ورا اخيك العزيز ما كيضرب في المديني، كيضرب في لاله زينب وكيضرب في ايوب، وعندي السكرينه ديالو، وكيحرض على ال signal القنوات المدنيه. كيفاش اخوك العزيز؟ ناري مسخوطه، رئيس بركاسه بقات ال signal نفعلو نتركو تجي 9 للهجوم، المهمه، الواجب الوطني. اش بدك تقربي الوطني؟ توليتي في الامن الوطني. مساخيط، المشكلة كتحكوا علينا وكيخرج فيكم رب العالمين. تمتم راه المديميين خلاها الركراكي باركتهم، وديروا النية معانا زي مديني. وملي تكوني live يا ام رحاب، ما تبقايش تكتبي للناس زعما تجيشيهم عليا، لان في الاصل اللي كانوا في ال live كلهم كونطات تابعين لك انتي وال psychopathe وعبدة ميسار. زعما كتكتبوا بالكونطات باش تبينوا انكم مجموعة ناس مضرورين، هما في الاصل غير في كونطاتكم. تفهمنا؟ كتقول خصنا نهجموا على تحفه، كلنا في التعاليق نكتبوا ليه زعما على ليندا. زعما والله العظيم كتضحكي، والله العظيم كتضحكي. واش انت ما لعبتش بصغرك انتيا بحال حلو مشتموره؟ داكشي عندكم ديال الدراري الصغار، هجوم، يطلعوا نقولوا نهدوا على اساس انا مسكينه ما كنهضر ما كنتكلم، وانا فران وقد بحومه 16 قبيلة وتجيني قليله. وعاد انا الا الكذوب، الا الكذوب والا النفاق، وما كنسمحش في دقه صحاباتي عاد دقه راسي. راك غالطه، ماشي انا اللي كنتهدد. وملي تكوني live يا ام ريح، live يا ام ريح. اما مساله انك تهدي فيا وانك تطلعي على التحفة وغتهضري بلسان جميع المناضلين اللي نتوما في الاصل منافقين، اللي نتوما في الاصل ما مدينيين ما والو، اللي نتوما في الاصل كتموتوا غير على الكلامونيط ومخشيين وسط منا، اللي من كل حساب عندكم شخصية ومن كل حساب اش كديروا، فهمتي؟ وطلعي يا اختي، حتى واحد ما غيحبسك. طلعي طلعي وعبري وقولي ما احل لك وطاب، لكن الا غتنزلي حقا غتمكفول. غنطلع وغنقول ما احل لي وطاب انا كذلك، وهذه اخت هذه، تفهمنا؟ لكن حربش تكذبي عليا، لان غنفرج فيك 10,000 واحد، والله تنفرج فيك 10,000 واحد. ما عنديش مع ديك البساله ولا تصاحبيني صرحاني. لا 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 لا، عارفه راسك مع من كتلعبي، باش ملي ننزل عليك ما تبقايش تبكي وتغبني دير لي فيها ظلامون. OK، تفهمنا؟ يلا بقيت تجيشي الناس، بقيت ديري. اما مسالة انك سمعي سمعي هذيك ام رحاب اللي فاقسك ان تحفة كيقول لنا صلا وسلام، ما كيقولهاش ليا غير انا. وهذيك الكبيرة بعدا ماشي تقبل. والله يخلي لينا تحفه، الله يحفظو لينا من كل شر، والله يعطيه كل ما كيتمنى. يعني تحفة اللي قالها لينا بعدا حنا جات معانا، لاننا فعلا كنبغيو تحفه، ماشي كلنا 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 وانتيا العبده ديالهم ولاعبها على الناس. سمعتي يا ام رحاب؟ فهمتي؟ يعني حيدي منك هاد الغيرة وحيدي منك هاد السم وهاد الحسد التافه. وما كيقولهاش ليا تحفة غير انا بوحدي، كيقولها بزاف. علاش بنت لك غير انا بالضبط؟ بنت لك انا بالضبط لان عينك فيا. علاش عينك فيا؟ عينك فيا لانك انت مع ال psychopathe وعبده ميسر حساب تابع عليهم بكل بساطه. لانني انا ما عمري ما شفت بنادم ما كناديه ما كنقرب ليه يجي يحط عليه الباطل انني بلوكيتو، بدا يضرب فيا ظلما وعدوانا واستحوذت وفعلت وتركت. ويلي شتي؟ سمعي هذيك ام رحاب، سمعي هذيك ام رحاب، وكيوا هو وال fans ديالو، يعني باش يجيو السكرينات الا شي واحد معنا جاسوس ما صدقش. ايوا راه معروفين، سمعتي؟ يعني باش تبقاي تقول هذيك كلنا ما كلنا وتضربي في ال psychopathe، راه كنشوف من التعاليق كنعرف التنظيم طلعها. ودابا خير مثال، ما اذيتك ما ضربت فيك، انت كتقولي تبلوكيتي عند التحفه، انت ما مبلوكيش اصلا. ولا مشى بلوك شي واحد من هادوك اللي قابلك عند التحفة باش تباني زعما مبلوكي، راه غيطلع شكون اللي بلوكاك. لانني انا اقسم بالله العلي العظيم واللي رزيني في ماما اعز ما كنملك، ما بلوكيتك ما قربت ليك. شوفي باش كندعي باش تكوني عارفاني اني صادقه، وما خصنيش نبرر لك، لكن انا كيعجبني نحشم الكذابين، تفهمنا؟ نسيني عليك، سير نسيني عليك وبركة من الكذوب. واش ما كتقدروش تنساوني؟ ما تقدروش ديروا بحالي انا كنساكم؟ بقى نتايا راك انت اللي مزعط فيا. وانت اللي كتمناني نشوف فيك ونعبرك، وما عبرتك ما شفت فيك، وكنعطيك الجدرة الودن وغنبقى نعطيك الجدرة الودن، وكنشتف عليك ومعذبك في حياتك ودايره لك عذاب القبر فوق الارض ومعلقة لك السيرومات. ما عمرك لقيتي شي وحده دارت لك هاد التمرميده اللي كنديرها لك انا، وكتعطيك وكتعطيك وكتشف عليك. بقوة ما هادشي كامل خليتك تصعد فيا ونضتي تصعدتي فيا، وليتي كتخيلني على انني انا كنتحرش فيك باش ترضي هذاك المرض اللي فيك. وحلم ابليس بالجنة انا نشوف واحد بحالك ولا نعبر. زائد الحمد لله انا مكتفية، عندي سيد الرجال الله يخلي ليا، اش بغيت بوزبال؟ اويلي الناس مقامات، الفرق بينك وبين زماني فرق السماء على الارض. سير سير شوف شي كذبه اخرى، سير سير الموسخ، ما تبقاش تحلم بزاف. سنكفوته شوف بالرجوله كيف ما كتنطق نتايا، راك انت اللي مزعط فيا، وانت اللي كتمناني نشوف فيك ونعبرك، وما عبرتك ما شفت فيك، وكنعطيك الجدرة الودن وغنبقى نعطيك الجدرة الودن، وكنشتف عليك ومعذبك في حياتك. اسمع اسمع السكافوته، اسمع اسمع السكافوته، انا كنقولها لك للمرة المليون، حط المحادثة اللي بيني وبينك كامله، لانني اقسم بالله العلي العظيم ما مسحت حتى شي حاجة بيني وبينك. وال psychopathe انا بغات تعاونك في الكذبه، قالت لك انا هضرت معاك ومسحت اللي بغيت وخليت اللي بغيت، قالت لي ولكن هيهات سجلنا كلشي. ايوا بخير ملي سجلتو كلشي، يعني عندكم باش تفضحوني. اذا انا ليندا السلاوي بكامل قوايا العقلية كنعطيكم الموافقة وال feu vert انكم تحطوا المحادثة اللي بيني وبينك السنكفوته، وبين للناس انني انا كنتحرش بك، بالرغم انني فايته حاطاها ووعد وعاد غنعاود نحطها باش نوري للناس هاد التحرش بك كي داير. كتكذب الكذبة وكتيقها، ولا غلط حتى هي كتحرش بك. لا غلط قالت لك غير دير لينا ال live، بغات تضحك على زنزان مسكينه، ما قالت لك صور ليا راسك، ما قالت لك شي حاجة اخرى، ما قالت لك انا كنبغيك. واه عليك يا الحمق. اسمع اسمع السكافوته، انا كنقولها لك للمرة المليون. دابا بغيت نسولك هذا السنكافوت، ملي كتجي تقول هاد الهضرة ما كتحس بوالو؟ ما كتحس براسك حشمان؟ ما كتحس براسك ان غنضحكوا عليك؟ ما كتحس براسك انك حاشا السامعين خورتي راسك؟ ما كتحس بحتى شي حاجة من هاد الاعراض؟ قول لي ان حدد العاقل بما يعقل. دابا الناس عرفوا ليندا بمن مزوجه وفي العيشه، وراجلي ديما معاه انا ما شاء الله تبارك الله، وطلقاه في ستوريات وكنحبو يحبني، الله يدوم علينا نعمه. وغنجي بكمالي بعقلي باخلاقي بتربيتي نتحرش على واحد داير بحال هذيك اللي دارتها فاتحة وصوراتها، حاجة السامعين. ويلي ويلي ويلي، كتماركي على راسك الاهداف، والله العظيم ندير فيك الضحك. جيبي شي حاجة اللي بعد يصدقوها الناس، اما تحرشت بيا impossible. ويلي على القرية. دابا بغيت نسولك هذا السنكافوت، ملي كتجي تقول هاد الهضرة ما كتحس بوالو؟ ما كتحس نسولك هذا والله الا الحماق يا السنكافوت. واش كيسحب لك انا psychopathe اللي مسكينه ما عندها حياه، ما عندها راجل، تضل معاك في الواتساب بالساعات؟ يمكن غير سيري الواتساب، اجي من الواتساب شوف اللايفات موالين 6 ساعات حتى هما سهرانة معاك، وكتبقى تقول لك ايوا ديك عودة ماسر اللي ام شنطه فوق السطوح مع الحمام مزوجه بصعيدي، ما شاء الله تبارك الله عليك، قل اعوذ برب الفلق. ويلي يا ويلي عليهم، كيسحب لك انا بحالهم؟ الحمار حاشا السامعين الحيوان. انا راه عندي سيد رجال الله يخليه ليا، علاش مثلا غادي نتحرش بك؟ الا الزين ربي عطاه ليا، الى المنصب ربي عطاه ليا ولد الناس، الى ولد عائلة عطاه ليا الله، الى البغو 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 كنبغيه. شنو زعما ناري شحال مسكين عندك واحد النقص، بقوة ما عندك النقص وعارف حتى واحد ما كيديها فيك، رجعتي لنا راسك توم كروز وكلشي كتحرش بيك. وسير الحمار سير سير بركه. والله الا الحماق يا السنكافوت. واش كيسحب لك انا psychopathe اللي مسكينه ما عندها حياه، ما عندها راجل؟